السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن وعدناكم قبل هالمرة انه ان شاء الله بنروح على جنينة الحيوانات، وكان رحنا قبل هالمرة وكانت مسكرة للأسف من شان موضوع مرض الكورونا. وهلأ ان شاء الله تعالى بتكون فاتحة وما بنخجل معكم ان شاء الله، ونتفرج على جنينة الحيوانات. أكبر ما جنينة الحيوانات طبعا في سويسرا في مدينة زوريخ. بنتوكل على الله هلأ وبنمشي على الطريق، طريق جديد غير اللي رحنا فيه هذيك المرة. يلا بسم الله وتوكلنا على الله يا تيسير الله. يلا خلي السيارة اللي ورانا تمشي أولا وبعدين نتحرك مشان ناخذ راحتنا، ما حدا يعملنا مشاكل. بسم الله وتوكلنا على الله. بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم يا تيسير الله. طبعا هلا راح نمرق على مدن. انا دائما بكل فيديو بحاول انه امرق على مدن ل 20 سم. هلا بهالغابه لحتى نفرجيكم الشوف على اليمين هذيك المره رحنا شايفين ارميه الغزلان. طبعا هون لما الواحد اذا لا سمح الله فرضنا تفاجأ بغزال، يعني هون بيمشوا قطعان، اذا تفاجأ بغزال لا سمح الله وضربوا مثلا، بدي اسعفه كانه عم يسعف بني ادم عادي، بيشيله او بيطلب له الاسعاف كانه بني ادم ضربته. طبعا يعني مو بالحكم كانه بني ادم، لا، بس انما من واجبك انك تاسعفه، تطلب له الاسعاف، بتجي الاسعاف بتاخذه لعند دكتور بيطري طبعا مختصين لهالمواضيع هاي الدكاتره، بتاسعفه واشو اللي بيلزموا، اذا بده تجبير بتجبره والى اخره. نزل الشاشه لتحت يا ابني، رفع شوي على السماء. هلا اطلعك العالم بدها تتفرج على الشوارع والبناء، ما بدها تتفرج على السماء. انا اسف صريح كثير. فلذلك انا عم بحكي معكم، طلعت على يميني لقيته رافع الشاشه لفوق، يعني مكتر الرفعه. خذ شيء بسيط من السماء على اساس يشوفوا كل شيء على الطريق. هذا الناقد الاجتماعي هاني برغش، ابني عمره 9 سنين، هو اللي بيسوي لي المونتاج، وهو اللي ايه. بس بعد اوقات كانه بيشرد ما بينتبه على شغلات بدي نبهه اكيد، يعني خليه من صغره يتعامل على كل الاشياء اللي هي مفيده وحسنه. اشو بتقول هوني اسمها البلد يا هاني برغش؟ مرقت ما انتبهت على اسمها المضبوط لهالمدينة هاي. على كل حال هاي اسمها على ما أظن، ايش نشوف. ديبندورف. لا مو ديبندورف، تحت يا بابا. ما بنحسب نحدد مضبوط لحتى نشوف الآرمة الصحيحة. كل شيء تعلمته يا ابني في حياتي إلا شيء واحد ما استعملته ولا بستعمله، اللي هو الكذب. لو حتى بكون عم بمزح بكون عم بحكي جد. الحكي اللي الإنسان، أنا بعتبر اللي بيكذب هذا جبان ومو رجل. لازم الواحد لو أنه عم يمزح يكون عم يحكي الصح. وهي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مزحه جد وجد جد. لما بده يمزح عليه الصلاة والسلام كان يحكي المضبوط، ما بمزحه صحيح. مثل مرة مزح مع امرأة ختيارة، قال لها انه الختايرة ما بيفوتوا على الجنة. هيك شافها انه تأثرت، حسبت انه هي ما بتفوت على الجنة لانها ختيرت، ولكن المقصود في مزحة رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كلياتهم بيفوتوا على الجنة بعمر 33 سنة.
هيك اللي كان مقصود فيها، وعم طيب له خاطره الا بيصير عمرك 33 سنه. وهذا كانت بشاره من رسول الله صلى الله عليه وسلم، لما هيك شافت اثرت، كانت بشاره من رسول الله صلى الله عليه وسلم انه هي من اهل الجنه ان شاء الله، وبيصير عمرها 33 وبتدخل الجنه. ففرحت كثير في هالبشاره هاي، انه بدها ترجع صبيه ويصير عمرها 33 سنه. المهم هاي البلاد اللي عم نمرق عليها، نشوفوا كيف تصاميمها. هوني خاصة بالصيف دائما في تصليح، بالطرقات، بالحدائق، بالكذا، لأنه بالشتاء بيصعب عليهم العمال والكذا بهالثلج وبهذا يقعدوا يشتغلوا في الشوارع. والبلد ان تركوها بدها مثلا سنين ما يصلحوا فيها بدها تخرب. هالمرة مثلا هالشارع مثلا صار له افترضنا 20 سنة وليكن ما تظبطوه، بيظبطوه في برنامج يعني. هون بدها توسعة مثلا الشبكة بيوسعوها، يعني في برنامج هالمرة هون مثلا هالسنة هون، سنة الجاي بغير محل، سنة الجاي في غير محل، وهكذا. صارت هلا بحيرة البحيرة تحتنا تبعت زوريخ. اي نعم. هلا هوني لابد انا حابب هاي كاميرا هوني للي بيسرع بطلقطوا. هاي اللي بيسرع بطلقطوا. حتى لو كنت من غير بلد توصلها لا تخاف. راكب سيارة مثلا توصلك المخالفة للبلد اللي انت فيها، بل بالعكس بالدوبة بياخذوا اجرة التوصيلة واجرة انه البعتان وشغلة. فيكون الواحد نظامي دائما بيبقى اشرف له واحسن له. اربح شيء انه يكون واحد نظامي وبأدبه، كل العالم تحترمه، وكل العالم ما حدا بيقرب عليه، بل بالعكس هون بيحبوا الضيوف كثير اللي بيجوا من برا. شوف سبحان الله المناظر دائما خضراء سويسرا بالصيف وبالشتاء. هلا هون في نهر تحت، هون في جسر ما راح نقدر نفرجيكم عليه، في نهر هون تحتنا. هلا هون تحتنا بالضبط صار في نهر. هيو ماري هون بالشجر، وهذا ما راح نقدر نفرجيكم عليه. وين ما رحتوا هون في انهر، سبحان الله. وين ما رحتوا في انهر، وين ما رحتوا في بحيرات، وبأي مكان كان يعني. فلذلك سبحان الله. وحتى بعز الصيف، هلا امبارحه كانت عم بتشتي طول الليل، نازله مطر، يعني ما بيضل 3 ايام 4 ايام بتلاقي الشجر سبحان الله كأنه عم يشتكي لله سبحانه وتعالى، عطشان يا رب. هيك بحس الشجر والزرع والهذا هون، فما بشوفها الا كبسه. جل جلالك يا رب سبحان الحنان المنام، ان كان على الشجر وان كان على الحيوان وان كان اولا على الانسان. هون دائما طرقات نظيفه. طبعا اذا شافوه للواحد بالشرطه معه مثلا سيجاره عم يزتها او كيس ورق عم يزته من السياره او هذا، مباشره مخالفه. خير بتوصلوا على البيت، او ممكن يوقفوا مباشره اذا بيحب يدفع فورا بدفعه، بياخذ المخالفه فورا. او ممكن ما معه مثلا مصاري او معه كرت لبنك او كذا، ما معهم هني تبع بنك او الى اخره، او بيجوز يكون معهم آلة صغيرة مشان يدفع على البنك، هو حر يعني. يا اما تجي فاتورة على البيت. اي نعم. هلا نحن بدنا ناخذ الطريق اللي بيروح على حديقة الحيوانات. اي نعم. فلذلك لازم نروح من هون.
وهون دائما مثلا هون هلا اللي مر على يميننا في مطرح، في كل مكان، في كل منطقة في محل لكب القمامي. وطبعا هون القمامي ما بتحسن بتكبها كلياتها بكيس الزبالي مثلا القمامي، لا، الازاز ممنوع تكبه بكيس القمامي. وحتى الازاز بدك تحط كلهم بكيس لحال من القمامي، يعني بتحط مثلا الازرق لحال، الاحمر لحال، الابيض لحال، كل شيء من النوع من انواع القمامي بدك تكبه لحالها، ما بصير تكب الالوان مع بعضها. وهون مثلا الخضره تكبها مع القمامي كمان لا، في مكان مخصص كمان بتحطها بكيس لحال، والخضره في مكان مخصص لكب الخضروات. فهون بيتقيدوا في النظام فوق ما تتصوروا. يعني جماعة هون بهالبلد، هلا أنا حوالي 35 سنة عايش بسويسرا، إيه، ما لقيت شعب في الدنيا بيتقيد بالنظام بقدهم. يعني لما بيشوف السويسري واحد مثلا غريب عمال بيساوي شيء مخالف، كأنك ضربته، يعني كأنك ضربته إله بهالمخالفة، وهي عندك أنت شيء بسيط يعني ولا شيء، بس بينما هو بالنسبة له شيء عظيم عملته، عم بتخالف النظام، شيء عظيم عنده، كأن إهانة مباشرة له. هون في تصليح، وهذا اللي الشركة اللي عمال بتصلح بتحط إشارة طبعا من عندهم هني، على أساس إنه نظم المرور وهالموضوع التصليح هذا يمرقوه. هلا حول في تحويلة على الشمال لحتى هون التصليح يضل ماشي، ما في مشكلة. لما بيكون مثلا مثل هلا هون نحن مطرح ما لنا ماشيين صلحوه وخلصوا ورجعوا حول ل2 ميل لما بيكون التصليح للشارع على عرضه كله. فلذلك بيصلحوا شقفة وبيتحولوا لغير شقفة بيصلحوها. يعني بيحاولوا دائما يكون السير ما يقطعه ويكون منظم. وين هلا هذا هيك هنا، يمكن لك يا هاني لازم بالشارع اللي فوق. بس على كل حال هوني بنفرجيكم على أماكن بهالجبال ما شفتوها. وممكن هوني على العيلة مطلي على ما أظن على بحيرة زورخ، مناظر كثير حلوة. إذا لقينا مطرح نوقف ونفرجيكم على هالمناظر ما بنقول لا، أو بنقرب لقدام شوي. يظهر إنه ما راح نحسن نوقف، ما بحسن نوقف وين ما كان، لأنه بدي أوقف ما بدي أقطع لا سير ولا على الرصيف. ممنوع أوقف على الرصيف. بلادنا بتلاقي يا ويلاه اللي ماشي على الشارع بينطنط اصعب من، لا تاخذوني انا صريح كثير، بتلاقي عم بينط بين السيارات اللي واقفين على الرصيف كانه اردو عم بينط. لا تاخذوني هذا على صراحتي. يعني للاسف الشديد هون هنا توقف على الرصيف شغله هيك من الكبائر. يعني بتجيك 120 فرنك، ما يعادل اكثر من 120 دولار مخالفه اذا وقفت على الرصيف. يعني هذا الرصيف مو إلك، للعالم بدها تروح وبدها تجي من العاجز من الى اخره. هذا طريق لك تجي توقف سيارتك عليه، بدك توقف في مواقف خاصه، في محلات مسموح توقف فيها الى اخره. بس انه ما تجي والله توقف سيارتك وين ما قال لك عقلك، هذا الحكي هون ما في منه. بتوقف بنظام، تمشي بنظام.
بدك تاكل بتاكل بنظام، تشرب بنظام، حياتك كلها بنظام، ما في فوضى هون. اي نعم يا سيدي. بقى هيك عم نقول لكم وينها. هذا هون واقف الشرطة عم ينزل السير. هاي شرطية يا أخي، شالت له أزموع من الأزاميع إلى الباص مشان يمرق. عم سألتها إنه بمشي، قالت لي إيه مشي. لا هون شعب مؤدب كتير فوق ما تتصوروا يعني. يعني هون إنسان له قيمته، يعني ما هو يعني حي الله واحد بيقدر مثلا يحكي معه كلمة يزعجه أو إلى آخره، ما في من الحكي هون. الشرطي هون مثلا هو لخدمة هالإنسان هذا، ما هو إنه بيقدر بيحكي أو كذا أو بيتصرف تصرف يزعجه للواحد. هيك بقدر بدور هون وبرجع، بس إنما بدي استنى شوي لحتى السير اللي وراي يمرق لحتى أحسن أرجع. توكلنا على الله يا سيدي. نحن هلا بيكون هيك بهالشكل هذا جودة البياع. نحن لما كنا صغار لما يطالعونا هاي كاميرا على اليمين، شوفوا شلون سيستم الكاميرا، هاي من الكاميرات الحديثة. الله لا يفرجينا صورة. الله لا يفرجينا صورة. هاي يعني اقل صورة يعني هيك وجه كأنه مبتسم. اخي لقطته الصورة وهو لازم يكون مبتسم. اخي 40 فرنك اقل مخالفة بتجي على البيت. هني غالبا مثلا كانت السرعة 50 وانت ماشي 55 وليكن، ما بيبعثوا لك مخالفة. ها انما اذا قطع بيعفوا لك 5 على اساس انه مو معقولة انت تضل مطلع على العداد وانت ماشي. امر عادي مثلا لحدود ال5 زيادة عن ال50 بيعفوا لك اياه، ما بيبعثوا لك فاتورة. تلقطك الكاميرا اذا قطعت ال5 معفى عنا، وبتيجي بقى من بعد ال5 اشو بيزيد. اقل شيء بدك تعد 40 فرنك وانت طالع. فلازم يكون لما تلقط الكاميرا لازم يكون مبتسم مشان تطلع الصورة حلوة. هو بدي يدفع وهو مبتسم. لا والله انا الحقيقة يعني ما بندفع نحن مبتسمين، ندفع ونحن زعلانين. بس انا يعني الحقيقة يعني بقول والله معه الحق، يعني اذا هذا فوضى بدي اعمله هذا فوضى. يعني تكون ما تسمى سويسرا اصلا. البلد الاولى في العالم في المعيشة، في الحالة الاجتماعية، في الكذا، في التقدم. يعني عريف اللي إلك وعريف اللي عليك، ما حدا مقرب عليه. بس انما والله تعيش بفوضى، وخاصة هذول اولادنا الجهال الكذا. إيه اذا كان كل واحد بيساوي اللي بده اياه، ايش هاي صاير؟ لا اسمها سويسرا ولا. وخاصة مثلا اللي بيجوا من برا لا بيعرفوا نظام ولا بيعرفوا. حتى من ايطاليا ما فيها الشدة هاي اللي هوني عن نظام يعني. فلذلك يعني النظام إلك ولغيرك. لما بيكون الواحد متقيد فيه فهذا شيء أمر كويس، ما هو غلط. هلا هوني الشرطة موقفين. Ich habe Karte behindert. Sieh zu, ja. Hab ich gesehen. Danke vielmals. Gute Kinder durch. ميرسي vielmals. سألتني انه ممنوع من هوني. قلت لها لا انا معي كارت خاص بقدر بمشي من هون. طلعت هيك قالت لي ايه شفت.
يتفضل من هون، لانه هو مو مسموح لمين مكان يمرق من هون. وانا معي ورقه رحال لله تعالى الى شيء خاص. انا هون بسويسرا خيو، معي كرت بقدر بمشي من هون خيو، فما في مشكله. يعني انا المطارح اللي باخذهم عليها يعني شوي محروفه، وانا ابن البلد مثل ما بيقولوا، فلذلك يعني مشيتكم معي ما يخساره، بس بدكم تصبروا علي صريح شوي. يعني انا بحب الصراحه، وبحكي هاي على الشمال صار المدخل تبع حديقه الحيوانات، والحمد لله انه ما يمسكره مثل هذيك المره جينا خجلنا خيا. وهاي هون عنا موقف يا حياتي، احلى موقف هون للسياره تبعتي خيا، وعريض وفي امان الله. مسمح لنا هون نوقف، وهلا بنترككم بقى شوي، شي 10 دقائق ربع ساعة وبنرجع بقى إن شاء الله وتعالى بنكمل البث. وهلأ بهالاستراحة بنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد 10 دقائق ربع ساعة بنتابع إن شاء الله التصوير، وبنكون ندخل على حديقة الحيوانات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.